بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. شلونكم حبايبي؟ يا رب الكل يكون بخير وصحة وعافية. اليوم في بيتنا مولد، اللهم صل على سيدنا محمد. اليوم أنا راح أبدي هسه بالزردة بنات. شوفوا ما شاء الله تمن عنبر منقعة 4 قلاصات تمن بنات، اللهم صل على سيدنا محمد. راح أبدي هيك أفركثه. أنا منقعته تقريب من ساعة 9 وهسه ساعة بالوحدة، يعني خير وبركة، خوش وقت. زين بنات، فهسه راح هيك اجعصه. انا مشاركتكم انه مسويه المولد هواية وشاركتكم طريقه الزرده، بس اشارككم اليوم كلش راح اسوي، ايش راح احكي وش راح اخلي، راح يكون كله قدام عينكم. اكيد مو كل الخطوات، راح هيك اختصرها وياكم اليوم. المهم ادخلكم ويانا باحتفالنا بمولد رسولنا الكريم عليه الصلاة والسلام. يا رب ينطيكم الامراض ان شاء الله، يفرج هم كل مهمومه بجاه الحبيب محمد. يا رب يساعد كل محتاج وكل فقير وكل مريض، يشافي ويعافي ويفك اسر كل سجين بجاه لا اله الا الله. يلا حبايبي راح اكملها جعص وارجع لكم. احنا نقول جعص، انتم شو تقولون؟ هسه بنات شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، خليت شوية زيت بنات. اني طريقتي للزرده غير، يعني طريقتي هاي خاصة. وبسم الله الرحمن الرحيم. عندي هنا دهن حر، شوية خليت دهن حر لان كل طيب بالاكل. ها هي ما اخلي هواي، يعني خلينا نقول خاشوقه. هنا انتظره يموع كله. اني مجهزة التمن بنات، اني كل الخطوات مسويتها قبل بالقناة، بس مجرد اشارككم يومي. هسه بنات شوفوا، اني اليوم عندي زرده وعندي احتفالية المولد سلام الله عليه وصلاته، سلام الله على رسول الله. حبايبي هسه بنات اني خليت هنا زبد، شوفوا حبايب، وخليت زيت شوية. شنو الزبد؟ دهن حر عندي ما يعادل خاشوقتين بنات. اني مسويتها بالقناة كل هالخطوات وياكم، اللهم صل على سيدنا محمد، مكملتها كلها قدامكم، شوفت لكم اياها. بس شنو اليوم اشارككم احتفالنا برسولنا الكريم عليه الصلاة والسلام. زين بس شوفوا طلبات المستمعين بالعطله، انه زوجي جايب لي 4 كيلوات، اللهم صل على محمد، بعدكم بوسط المطبخ، 4 كيلوات خيار. قال لي شفته ناعم وجبت لك اياه حتى اسوي الطرشي. زين حبايب، هنا هذا التمن شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا صار كلش مهروس. انا عندي الذراع هسه، يعني من احتاج الذراع اسويها بالذراع كلها. زين، واضافه زوجي العزيز، خلي اشوفكم، معلكم قلت لكم المطبخ مو نظيف مهوسين، يريد مقلوبة، فاستويت اخذت نص دجاجه له ونص دجاجه خليتها هناك بالقلايه. زين شوفوا المطبخ شلون مقلوب. هسه اشوفكم الهوسه كلها، وراها اشوفكم شلون راح ارتبها ان شاء الله بعد الهوسه مالتنا. زين حبايبي راح اتجه على الطباخ وانزل التمن قدامكم، اللهم صل على سيدنا محمد. بنات، قلت لكم اني خاله 4 قلاصات تمن بقلاص الانجور، الرقم المقياس مالتي المعتاد. فش راح انزل التمن، اللهم صل على سيدنا محمد. كل راح اخليه على مود يظل يتحمس بيه. زين، وكل شوية اراويكم الخطوات. شوفوا بنات تبارك الرحمن، اللهم صل على سيدنا محمد. حمس عندي التمن، هذا المي راح اخليه وشوية وارجع ازيد له مي، شوية وارجع ازيد له مي الى ان ياخذ قراره. شوفوا هو تكتل، لا تخافون ما يتكتل، هسه شوية ويفك. طبعا اليوم اني اصور بايد وحده لان بنات منهوسين، عندنا شغل اليوم عطله وكلها موجودة. فايش راح اسوي؟ اذب الهيل مو كامل بنات، ما اذبه كامل، كل شوية ازيد له. ما احب المي وارد، ما يرغبوا عائلتي، اللهم صل على محمد واله وصحبه ومن والاه. هذا fresh اني اجيبه هيل صحاح واني اطحنه بايدي، ما اجيبه مطحون، ما طيب المطحون مال البرة، لما تطحني على ايدك اطيب. زين الشكر اكيد اني راح اوافيكم، والله قلت لكم كل الاحداث، بس مو بكل شيء كل شيء كل شيء، يعني يصير الفيديو طويل عليكم. هسه لهنا بعد ما انطيكم شيء من الزردة، اكملكم باقي المقتطفات، انتظروني حبايبي. هسه بنات شوفوا ما شاء الله هاي الخطوة، قلت لكم اني ما اراويكم لانه سويتها قبل بس قلبي ما انطاني. هسه شوفوا شلون صارت، باعوا المي زاد، هذا من الشكر طبعا بنات. اني خليت مثل ما قلت لكم المقدار المعيار مالتها، اللهم صل على سيدنا محمد. هذا اللون الحلو تبارك الرحمن، والشكر خليته الشكر ينزل سوائل، وكل ساعة اجي احركها، تقريبا صار ساعة عليها هسه احنا بنات. بس اني واصيه الطباخ براحة راحته، مثل ما قلت لكم دا احضر مواد المقلوبة لان دا اسوي غدا مقلوبة ان شاء الله، ان شاء الله تعالى اوافيكم كل الاحداث. بنات شوفوا عيني حبايبي، هاي تزينة الرسول سلام الله عليك يا رسول الله، اللهم صل على محمد وال محمد. هاي هيجي قبه بلا تشابي اشتريتها، ما عليكم بالعنوان، العنوان هو من ابو طيارة اني اسوي البنات. وشوفوا هاي البنوته ال cute، في قلوبنا حبك يا رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن والاه ليوم الدين. وجبت هذا مثل الماكنتوش بنات، نساتل وماكنتوش، هذا الكيلو ب20، اخذت نص كيلو من ابو طياره. مو اعلان، اذا تشوفون انت قناتي مو مال اعلان، بس معتادة اسوق منه بنات، من صبحي علوان اللي بابو طياره. تمام. وهذا شوكليت اخذته، اخذت هذا الكيلو ب 16، اخذت نص لان قليل بنات ويدق وزن. هاي شوكليتنا العادي، هذا الكيلو ب10، اخذت همين نص. هذا الحلقوم الكيلو ب8، اخذت نص. وهذا الحلقوم الكيلو ب10، اخذت كيلو. كلش راقي، لا تشوفوا هذا الحلقوم العادي، شوفوا بنات هو كابسه يا مفتوح المسقول. هذا المسقول كلش غالي، هم الكيلو ب20، اخذت ربع 5. زين، واكيد الزرده والمعجنات اللي البارحة اني سويتها هسه راح انزلها ان شاء الله كلها وياكم. وان شاء الله يا رب ينعاد عليكم بالصحة والعافية والخير والبركه، مولد رسولنا الكريم عليه الصلاة والسلام. وهاي الشموع بنات طلبوا مراد، ان شاء الله راح افتح شمعة واقول متابعيني ينطيهم مرادهم، كل من محتاج، كل من تريد القسمه، تريد الذرية الصالحه، تريد الفرج، تريد التعيين، ان شاء الله ربي ينفه لكل امه محمد، امين يا رب العالمين. انتظروني حبايب. شوفوا بنات، شوفوا ما شاء الله القوام شلون صار، صلي على محمد وعلى اله وصحبه ومن والاه ليوم الدين. هسه شنو عندنا بنات؟ لازم اضربها بالذراع. اني شنو عندي؟ عندي هذا الذراع، هسه منصيتها كلش منصيتها. شوفوا هذا الذراع مالتي، اللهم صل على محمد وآله وصحبه ومن والاه ليوم الدين. هسه اكمل وارجع لكم عن الصوت. بنات ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا قوامها شلون سلس وناعم وحلو. تقريب صار ساعتين ماما؟ من الوحدة، من الوحدة هسه 2:30، 2:45. الحمد لله والشكر، كملناها على خير وسلامة. وراح اكمل باقي الميز تزيين واراويكم الخطوات كلها واكون وياكم. انتظروني حبايبي. هسه بنات شوفوا ما شاء الله جاري التعديل، هسه نكمل الشكل النهائي كله واوافيكم كل الاحداث. هذا الكعك اللي انا البارحة سويته، شوفوا ما شاء الله. فتحي وحده ماما، كسريها كسريها وحده قدامي. شوفوا شلونها، شلون هشه بتجنن بنات، ما احكي لكم الطعم شيء خيالي. زين، وهسه هاي المقبل درت بيها انا والحبايب. هذا الحلقوم مالتنا الاحمر، وهذا الكعك ما رتبناه. وما اريد اشوفكم، لكم منها مفاجاة، كاونتر مهوس. هذا الخيار قلت لكم حسوي طرشي، هاي مال المواد المقلوبة، باع المطبخ مالتي شلون مقلوب. زين هسه اكمل والشكل النهائي اراويكم اياه. هسه بنات شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا ميزنا وهاي زردتنا الحلوة وهذا كعكنا الحلو والكرواسون اللي اني سويته بالقناة البارحة نزلته فيديو. وان شاء الله يا ربي عيد مبارك علينا وعليكم وعلى امه محمد، ينعاد عليكم بالصحة والعافية يا ربي. وشوفوا هاي الزرده، اني حوزع بنات، ترى اني يعني كل سنة اوزع ما شاء الله، ادري المطبخ ما بس عذروني يعني، لان قلت لكم اليوم الغداء مقلوبة وابونا جايب لنا خيار مال طرشي واليوم عالقة علينا. زين حبايب، طلبوا مراد ان شاء الله يعطيكم مرادكم. وسنة الجاية باذن الله ورسوله، اذا الله خلانا من اهل سنة الجاية، اني اعلق لكم شموع، واللي طلبت تذكرني تقول لي خاله ام حسن اني طلبت مراد ونطاني ان شاء الله مرادها. زين حبايبي، صوري الميز ماما. زين صوري حبيبتي، صوري صوري صوري. شوفوا بنات هاي شلون شكل حلو، قبة الرسول سلام الله عليك يا رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. هاي الاشياءات كلها هاي اني مسويتها، وهاي البنوته الحلوة اللي اني مخبلتني بالميز كلش عاجبتني، سعرها يمكن او 3 او 4، مو غالي حبايب. زين، ولا تنسوني حبايبي like واشتراك ودعم للقناة، وأحبكم ومع ألف سلامة. السلام عليكم حبايبي. نعزي أنفسنا أولا بمصابنا الأليم، وثانيا بأهلنا الموصل على الفاجعة اللي صابتهم. يا ربي يرحم أمواتهم ويشافي جرحانا بالمستشفى، يشافيهم ويرجعهم لبيوتهم يا ربي. هذا قدر الله علينا بنات. وأني أجلت الفيديو، صار 3 أيام سويته بس أجلت اليوم، قلت خلي أنزله، وشاركناهم الحزن اللي تمكنا عليه، والله يرحم موتهم يا ربي. وأعتذر من كل شيء بدر حبايبي.